هاي يوم 22 بالشهر، يوم 22/11 جسر الاحرار، بجسر الاحرار. وينهم؟ مو يقولون ماكو؟ مو يقولون ماكو ما نقتل؟ مو يقولون ما نقتل؟ مو يقولون كل شيء ماكو؟ والله لو من الشباب نطلع سلاح، والله نطلع سلاح ونعسل بس الفهم هذول اللي قيط هذول.